10 علماء عرب اغتالتهم إسرائيل. الدكتور يحيى المشد. الدكتور يحيى المشد تخرج من كلية الهندسة قسم الكهرباء بجامعة الإسكندرية عام 1952. بعث إلى الاتحاد السوفيتي لدراسة هندسة المفاعلات النووية عام 56، ثم أسند إليه القيام ببعض الأبحاث في قسم المفاعلات النووية بهيئة الطاقة النووية في مصر، وقد نشر باسمه 50 بحثا علميا تركزت معظمها على تصميم المفاعلات النووية ومجال التحكم في المعاملات النووية. في مطلع 75 كان صدام حسين نائب الرئيس العراقي وقتها يملك طموحات كبيرة لامتلاك كافة أسباب القوة، فوقع في العام ذاته اتفاقا مع فرنسا للتعاون النووي. من هنا جاء عقد العمل للدكتور يحيى المشد العالم المصري، والذي يعد من القلائل البارزين في مجال المشروعات النووية وقتها. ووافق المشد على العرض العراقي لتوافر الإمكانيات والأجهزة العلمية والإنفاق السخي على مشروعات البرنامج النووي العراقي. وفي 13 من يونيو تموز عام 1980 وفي حجرة بفندق الميريديان بباريس عثر على الدكتور يحيى المشد جثة هامدة مهشمة الرأس، وقيدت القضية ضد مجهول. الدكتورة سميرة موسى. الدكتورة سميرة موسى كانت عالمة مصرية في أبحاث الذرة وتلميذة للدكتور علي مصطفى مشرفة. سافرت لأمريكا وكانت تنوي العودة لمصر لكي تستفيد بلدها من أبحاثها، حيث أنها كانت تستطيع إنتاج القنبلة الذرية بتكاليف رخيصة، وتلقت عروضا لكي تبقى في أمريكا، لكنها رفضت بقولها: ينتظرني وطن غال يسمى مصر. وقبل عودتها بأيام استجابت لدعوة لزيارة معامل نووية في كاليفورنيا. وفي طريق كاليفورنيا الوعر المرتفع ظهرت سيارة نقل فجأة لتصطدم بسيارتها بقوة وتلقي بها في واد عميق. قفز سائق السيارة واختفى للأبد. وأوضحت التحريات أنه كان يحمل اسما مستعارا، وأن إدارة المفاعل لم تبعث أحدا لاصطحابها. العالم اللبناني رمال حسن رمال، أحد أهم علماء العصر في مجال فيزياء المواد كما وصفته مجلة لوبوان، كما تعتبره دوائر البحث العلمي السابعة من بين 100 شخصية تصنع الملامح العلمية للقرن ال11. جاءت الوفاة في ظروف مريبة، حيث حدثت في المختبر ووسط الأبحاث العلمية التي تحدثت عنها فرنسا. كما جاءت الوفاة عقب وفاة عالم مسلم آخر هو الدكتور حسن كامل صباح. لم يستبعد وجود أصابع خفية وراء الوفاة التي تتشابه مع وفاة العالم حسن صباح في عدم وجود آثار عضوية مباشرة على الجثتين. الدكتور حسن كامل صباح، أديسون العرب. يصل عدد ما اخترعه حسن كامل الصباح من أجهزة وآلات في مجال الهندسة الكهربائية والتلفزة وهندسة الطيران والطاقة إلى أكثر من 176 اختراعا. وقد حدثت الوفاة المفاجئة مساء يوم 31 من مارس آذار 1935، وكان حسن كامل الصباح عائدا إلى منزله، فسقطت سيارته في منخفض عميق ونقل إلى المستشفى، ولكنه فارق الحياة. عجز الأطباء عن تحديد سبب الوفاة، خاصة وأن الصباح وجد على مقعد السيارة دون أن يصاب بأي جروح، مما يرجح وجود شبهة جنائية. الدكتور نبيل القليني. قصة هذا العالم غاية في الغرابة، فقد اختفى منذ عام 1975 وحتى الآن. كان هذا العالم قد أوفدته كلية العلوم في جامعة القاهرة إلى تشيكوسلوفاكيا للقيام بعمل المزيد من الأبحاث والدراسات في الذرة. وقد كشفت الأبحاث العلمية الذرية التي قام بها عن عبقرية علمية كبيرة تحدثت عنها جميع الصحف التشيكية. وفي صباح يوم الاثنين الموافق 27 من يناير كانون الثاني لعام 1975 دق جرس الهاتف في الشقة التي كان يقيم فيها الدكتور القليني، وبعد المكالمة خرج الدكتور ولم يعد حتى الآن. الدكتور جمال حمدان، أهم جغرافي مصري وصاحب كتاب شخصية مصر، أصدر عدة كتب، وقد تنبأ بسقوط الكتلة الشرقية قبل 20 عاما من سقوطها، وألف كتاب اليهودية أنثروبولوجيا يثبت فيه أن اليهود الحاليين ليسوا أحفاد اليهود الذين خرجوا من فلسطين. وفي سنة 1993 عثر على جثته والنصف الأسفل منها محروقا، واعتقد الجميع أن دكتور حمدان مات متأثرا بالحروق،
ولكن ثبت بعد ذلك أن الفقيد لم يمت مختنقا بالغاز، كما أن الحروق ليست سببا في وفاته لأنها لم تصل لدرجة أحداث الوفاة. واكتشف المقربون من الدكتور حمدان اختفاء مسودات بعض الكتب التي كان بصدد الانتهاء من تأليفها، وعلى رأسها كتابه اليهودية والصهيونية. وحتى هذه اللحظة لم يعلم أحد سبب الوفاة ولا أين اختفت مسودات الكتب التي كانت تتحدث عن اليهود. الدكتور سعيد سيد بودير. كلنا يعلم الفنان الراحل سيد بدير، ولكن ليس معظمنا يعرف أن له ابنا كان عالما فذا في هندسة الصواريخ. تخرج في الكلية الفنية العسكرية وعين ضابطا في القوات المسلحة المصرية، وأحيل إلى التقاعد برتبة عقيد بناء على طلبه، بعد أن حصل على درجة الدكتوراه من إنجلترا، ثم عمل في أبحاث الأقمار الصناعية في جامعة ليزيغ الألمانية الغربية. وهناك توصل المهندس الشاب من خلال أبحاثه إلى نتائج متقدمة جعلته يحتل المرتبة الثالثة على مستوى 13 عالما فقط في حقل تخصصه النادر في الهندسة التكنولوجية الخاصة. رفض الجنسية ورفض البقاء وقرر العودة، فزادت التهديدات، فعاد إلى وطنه طلبا للأمان وذهب إلى زيارة أقاربه بالإسكندرية، وهناك قتل بإلقائه من شرفة منزله بالدور الثالث عشر. الدكتور نبيل أحمد فليفل. نبيل أحمد فليفل عالم ذرة عربي شاب استطاع دراسة الطبيعة النووية، وأصبح عالما في الذرة وهو في 30 من عمره. وعلى الرغم من أنه كان من مخيم الأمعري في الأراضي الفلسطينية المحتلة، فقد رفض كل العروض التي انهالت عليه للعمل في الخارج، وكان يشعر أنه سيخدم وطنه بأبحاثه ودراساته العلمية. وفجأة اختفى الدكتور نبيل، ثم في يوم السبت الموافق 28 من أبريل نيسان لعام 1984 عثر على جثته في منطقة بيت عور. الدكتورة سلوى حبيب. كان عنوان كتاب الدكتورة سلوى حبيب الأخير التغلغل الصهيوني في أفريقيا، والذي كان بصدد النشر مبررا كافيا للتخلص منها. الدكتورة سلوى حبيب الأستاذة بمعهد الدراسات الأفريقية عثر عليها مذبوحة في شقتها، وفشلت جهود رجال المباحث في الوصول لحقيقة مرتكبي الحادث، ليظل لغز وفاتها محيرا، خاصة أنها بعيدة عن أي خصومات شخصية، وأيضا لم يكن قتلها بهدف السرقة. ولكن إذا رجعنا لأرشيفها العلمي سنجد ما لا يقل عن 30 دراسة في التدخل الصهيوني في دول أفريقيا على المستوى السياسي والاقتصادي والاجتماعي. الدكتور العلامة علي مصطفى مشرفة. مفخرة المصريين، تتلمذ على ألبرت أينشتاين وكان أهم مساعديه في الوصول للنظرية النسبية، وأطلق عليه أينشتاين العرب. مات الدكتور مصطفى مشرفة مسموما في 16 من يناير كانون الثاني لعام 1950.